اليوم حنراجع معاكم أنحف جهاز قابل للطي في العالم. جهازنا اليوم هو جهاز الهواوي ميت اكس اس 2، واللي يعتبر بصراحة تحفة من ناحية التصميم. أهم ميزة زي ما قلت لكم إنها حافة، أيضا الشعور بالفخامة من الجهة الخلفية والجلد المصنوع، أيضا الهنج أو المفصل القوي جدا، والشاشة اللي الآن أصبحت تدعم المليار لون 120 هرتز. ولو ما شفتش فيديو الأنبوكسنج أو فتح العلبة حنخليكم روابط في وصف الفيديو باش تعرفوا شنو حتلقوا في داخلها. أما الآن من غير ما أطول عليكم خلينا نبدأ في مراجعتنا اليوم اللي متحمس لها على أقصى درجة. وقبل ما نبدأ في مراجعة الميت اكس اس 2 خلينا نشوفوا بس التاريخ بسيط على الأجهزة المطوية المقدم من شركة هواوي. في 2019 هواوي قدمت أول هاتف قابل للطي متاح للبيع تجاريا وهو الهواوي ميت اكس. بعدها بسنة في 2020 حسنت شوية في المفصل وبعض التعديلات البسيطة في التصميم وأعلنت عن الميت اكس اس. في عام 2021 الهواوي أعلنت عن الميت اكس 2 وجايب بتصميم يختلف تماما عن الأجهزة السابقة، فأصبحت فيه شاشتين، شاشة خارجية وشاشة داخلية قريبة جدا عن اللي موجود في السامسونج زد فولد. بعدها في 2022 هواوي قدمت لنا البي 50 بوكيت، وطبعا لو انت تبي تشوف اي مراجعة من هذه الأجهزة حنخلي لك روابطها في وصف الفيديو، وخصوصا مراجعة البي 50 بوكيت اللي بصراحة استمتعت بها جدا وكان أول جهاز من هواوي بطريقة الفليب. الآن وصلنا إلى منتصف 2022 وهواوي أعلنت عن الميت اكس اس 2 اللي حيكون طبعا محور مراجعتنا في هذا المقطع. لو تكلمنا على التصميم اللي يعتبر أهم ما يميز هذا الجهاز، فالجهاز نحيف لدرجة لا تصدق. يعني انتم لو تقارنوه مع أجهزة أخرى منافسة لها زي مثلا السامسونج فولد أو حتى الفيفو على سبيل المثال، حتلاحظ أن سماكة الجهاز تعتبر بالفعل وكأن جهازين فوق بعض، على العكس تماما الميت اكس اس تحسه نحيف جدا، ولما تطبقه ممكن تستخدمه استخدام بسيط، يعتبر حتى وزنه إلى حد ما معقول 255 جرام، يعني مش بعيد على الايفون 13 برو ماكس على سبيل المثال. لما يكون مفتوح تكون الشاشة 7.8 بوصة وتعتبر أقل من الجيل السابق على فكرة اللي وصلت ل 8 بوصة، بينما لما يكون مطوي حتكون 6.5 بوصة. ولكن التحديث الجديد مقارنة بالأجهزة السابقة أو الأجيال السابقة هي أن الشاشة الآن تدعم 120 هرتز، بالنسبة للتردد تدعم المليار لون وتغطي حوالي 90% من الواجهة الرئيسية، مع وجود طبعا الكاميرا السيلفي التي لم تكن موجودة في الأجيال السابقة. فأنا عندي كاميرا من الأمام وكاميرا من الخلف، ومع ذلك ممكن تستخدم الكاميرا الخلفية باش تاخذ بها صور أو فيديوهات سيلفي. بالنسبة للبصمة مش حتكون في الشاشة، إنما حتكون في زر الطاقة على الجهة اليمنى. عندنا أيضا أزرار تحكم في الصوت، وعندنا أيضا ستيريو سبيكر صوته جميل جدا بصراحة وعجبني خصوصا في الألعاب ومشاهدة المحتوى. وأهم شيء طبعا بالنسبة للهواتف القابلة للطي هو الهنج أو المفصل. فالمفصل التي استخدمته هواوي في هذا الجهاز هو الفالكون وينج أو مثلا جناح الصقر، فبصراحة جميل جدا، خفيف وبسيط من حيث إنك تطويه، ولكن لما توصل في النهاية تحس انه هو صعب وستيردي، فهذا الشيء كويس. يعني لما انت تطبقه لبعضه تحس انه بالفعل جهاز متماسك مع بعضه، ولما تضغط على الزر اللي يفتح على طول يفتح معك لغاية المنتصف تقريبا، ففي تحسن واضح كبير في الهنج. وايضا لو تلاحظوا ان حتى التباعجات اللي موجودة في الشاشة لم تعد واضحة مثل ما كانت عليها في السابق، فكويس بصراحة. ففي تطور مهم جدا بصراحة بالنسبة للمفصل وبالنسبة للشاشة، فاني مش شايف بصراحة ان الانتناء واضح، وحتى لما نلمسه باصبعي مش حاسس به بشكل كبير زي ما كنا نحس به في الاجيال السابقه. ولو تكلمنا عن المواصفات الداخليه، فالجهاز يجي بمعالج سناب دراجون 888 ولكن يدعم ال 4G فقط. بالنسبه للذاكره الداخليه حتكون اما 512 او 256 جيجا بايت، والرام ما بين 8 و12 جيجا بايت. أما بالنسبة للبطارية فأيضا تجيب نسختين، إما 4600 ملي أمب أو 4880 ملي أمب على حسب النسخة اللي حتاخدها. فالنسخة الأعلى اللي هي فيها 12 جيجا بايت و512 حتجيب البطارية 4880، والاثنين يدعموا الشاحن السريع اللي هو 66 واط، وممكن يشحن الجهاز لغاية 90% تقريبا في 30 دقيقة. وإلى حد ما الأرقام تعتبر صغيرة مقارنة بحجم الشاشة اللي عندنا، ولكن شركة هواوي مع
EMUI 12 عندهم طريقة معينة للحفاظ على عمر البطارية بحيث تستمر معك لفترات أطول من أجهزة أخرى في السوق تلقاها بنفس البطارية. وبصفة عامة قعدت معي جهازي لغاية يوم وشوية بكل راحة. والشيء الحلو بصراحة فيه إنك أنت ممكن تشحنه بسرعة عن طريق الشاحن اللي يجي معاه في العلبة. بالنسبة لواجهة الجهاز فهي ال EMUI 12. وأكثر تحسين بصراحة عجبني في هذه الواجهة إنه هو متلائم مع الميت اكس اس وشاشته الكبيرة. فمن أكثر التجارب اللي حتستمتع بها هي تجربة المولتي تاسكينج أو تعدد التطبيقات، بحيث ممكن تقسم الشاشة إلى قسمين بكل سهولة ويسر. ممكن حتى تفتح تطبيق ثالث عائم. وأيضا حتى فكرة التطبيقات العائمة أصبحت جميلة جدا، بحيث إنك أنت ممكن تسحب فوق على اليمين والتطبيق حيصبح عائم، أو لو سحبت على اليسار حيقسم لك الشاشة. وإن شاء الله حيكون في فيديو مخصص لهذه الأشياء وغيرها من ناحية النظام وسلاسته والحركات المخفية موجودة فيه. فتأكد إنك أنت متابع القناة بيوصلك الإشعار أول ما ننزل الفيديو. ولو تكلمنا على تجربة الشاشة بصراحة تجربتها جميلة جدا، سواء كان في مشاهدة المحتوى أو سواء كان في الألعاب، وحتى الأنيميشن الجميل إنك أنت ما بين الشاشة الصغيرة والكبيرة لما تفتحها على طول تحس ان هي سلسة ومنسجمة مع بعض بطريقة جميلة جدا. نفس القصة في الالعاب، ممكن تلعب بالشاشة الصغيرة ولما تفتح الشاشة الكبيرة على طول تتغير ابعاد اللعبة بحيث تتناسق مع ابعاد الشاشة الجديدة. وعلى فكرة لما جربتها في الالعاب فكان اداء ممتاز جدا بصراحة، وحتى السخونة كانت معقولة جدا. معظم الهواتف اللي تجيب سناب دراجون 888 تسخن الى حد ما بشكل كبير، ولكن الى حد ما الاكسس 2 تحمل معي اكثر، وتقريبا بديت نحس ان الجهاز بده يسخن بعد تقريبا نص ساعه او 40 دقيقه. الجهاز زي ما انتم عارفين مش حتتواجد فيه خدمات جوجل، ولكن حتعتمد انت على الاب جاليري. الى الان اصبح تحسه يعني متداخل اكثر مع البيتل سيرش اللي تعودين عليه من قبل. فلو دخلت على تطبيق الاب جاليري وبحثت على اي تطبيق لو كان موجود حيوفره لك على طول باش تحمله، لو كان مش موجود حيقول لك من وين تحمله. وهذه بصراحه طريقه جميله جدا من هواوي. فعلى سبيل المثال لو بحثت على جوجل مابس مش هتلاقيها موجودة، هتلاقي بديلها اللي هو البيتل مابس، ولكن ممكن تنزل جوجل مابس عن طريق الضغط على جيت. متى تدوت على الواتساب نفس القصة، لو مش موجود في الاب جاليري هيقول لك من وين تقدر تنزل. وزي ما انتم شايفين في الشاشة فيه مئات التطبيقات اللي نازلة على هذا الجهاز، وما اعتقدش انك حتواجهك مشاكل كبيرة في انك انت تحمل تقريبا 95% من التطبيقات. ولكن لو انت معتمد اعتماد كلي على خدمات جوجل فهني ممكن تحصل معك مشكلة، بحيث انك مش هتقدر تسجل دخول في تطبيقات جوجل حتى بعد ما تنزلها. ونتكلم الان على كاميرات هذا الجهاز، ففي تغيير زي ما قلنا ان الان تمت اضافة الكاميرا السيلفي 10 ميجا بكسل، وايضا عندنا 3 كاميرات في الجهة الخلفية 50 ميجا بكسل وهي العدسة الأساسية، وعندنا 13 ميجا بكسل وهي الألترا وايد، وعندنا 8 ميجا بكسل اللي تعتبر خاصة بالتقريب. والجهاز يصور فيديو 4K 30 و60 إطار في الثانية سواء من الكاميرا الأمامية أو من الكاميرا الخلفية. وهذه بعض الصور اللي التقطتها بجهاز الهواوي ميت اكس اس 2. زي ما احنا متعودين من هواوي بصراحة قمة في الروعة والصور اللي حتاخدها من هواتف هواوي الجديدة كلها. فزي ما انتم ملاحظين هنا التشبع في الألوان أكثر مما هو في الطبيعة، وهذا لأن هواوي دائما ما تعمل بوست بروسيسنج او تعديل الصور بعد التقاطها. فهذه الاشياء هذه ممكن تعدلها انت في السيتنج او انك انت تختار الفلتر المناسب. ولكن بصراحة راضي جدا عن اداء الكاميرا سواء كان الامامية او الخلفية. خلينا الان نشوفوا بعض الفيديوهات اللي التقطتها بهذا الجهاز. هذا تصوير ال 4K 60 إطار في الثانية بالنسبة للميت اكس اس 2. يعني حاليا يتحرك نازل 100 درج، ثبات ممتاز بصراحة لحد الان. الصوت يجب تقولوا لي عليه انتم لان حنشوفه في المونتاج. طبعا في صوت الشلال هنا عالي جدا، فمش عارف هل يكون صوتي واضح او لا، لكن بصراحة يعني ممتاز جدا. الالوان طبيعية جدا وهذا شيء مستغرب. عادة هواوي دائما تحس ان في تعديلات خصوصا في الصور، ولكن في هذا الفيديو كويس. انا شايف ان الالوان اقرب الى الطبيعة. اعطوني انتم رايكم في الصوت والصورة. فهذا تصوير الفيديو سيلفي بالنسبة للميت اكس اس 2. الشمس ساطعة اليوم مش قادر حتى نفتحها يعني. الالوان حلوة والاتش دي ار جميل. طبعا هذا بعدسة الالترا وايد، هنغير على العدسة العادية. الاثنين ممتازين صراحة. اعطوني انتم رايكم في الصوت والصورة. حاليا الان نصور بالكاميرا الخلفية، فممكن تصور بالكاميرا الخلفية صور او فيديوهات سيلفي. واضح ان في فرق بين الكاميرا الخلفية والكاميرا الامامية. هني تحس ان الدقة اعلى، تفاصيل اكثر، لكن
حسيت إنه عدسة السيلفي أتوقع فيها فلترز أكثر أو حاجة مناسبة للسيلفي، لكن الدقة هني أوضح. فنستنى في رأيكم أنتم في الصوت والصورة. ووصلنا الآن إلى نهاية مراجعة جهاز الميت اكس اس 2، الجهاز التحفة القابل للطي من شركة هواوي. إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم. لو عندك أي أسئلة أو استفسارات عن هذا الجهاز خليها في التعليقات. تنساش دعم الحساب بشير ولايك ومتابعة. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله. أحبكم في الله.